علشان تفهم وتقدر تعمل الموضوع ده مع نفسك. واي حد عايز يعمل نجيل صناعي سواء مصري او مغترب او في اي حته يعني، وعايز يعمل نجيل صناعي والحكايه صغيره يعني ومش محتاج تجيب مناع ولا غيره، تمام؟ انا هعلمك ازاي تعمله مع نفسك، تمام؟ ولا تحتاج مناعه ولا تحتاج غير مناعه، علشان المشاوير بعيده بعيد عننا والموضوع مكلف يعني لو انا جيت لك او غيري. بص باختصار يا باشا، لازم الارضيه تكون في الاول خالص مستويه ومحطوط لها كراش كونكريت، تمام؟ كراش كونكريت ده يعني كسر طوب كده واسمنت، ويعني رابش يعني بس يكون اسمنت ويكون مستوي. بعد ذلك بنحط حاجه هنا اسمها ايه؟ هات الكاميرا هنا. منبري ده اهو، ده مانع من نمو العجل، يعني مش ما يخلي النجيل يطلع من الارض، تمام؟ بعد ذلك بتجيب رمله خشنه اسمها شارب ساند اهي، تمام؟ وبعد كده تروح جاي بعد تحطها تجيب الدكاك، تمام؟ وتبدا تروح فيها جاي تدقها علشان تكبسها ما يبقوش في تريحات بعدين. بعد كده بحته خشبه زي دي او ميزان وتخليها مستويه، ما تخليهاش ميزان ميه، مش عايزها ميزان ميه يعني، انا عايزها مستويه، ويستحسن يكون فيها حته ميول ناحيه المكان اللي انت عايز تودي فيه الميه. وبالحته الخشبه دي تبدا تعملها فلات اهو زي ما انتم شايفين اهو. ماشي، الموضوع فيه حرفه شويه بس بسيط يعني، تمام؟ انا ممكن انت تعمله او اي حد يعمله لك لو حد جنبيك يعني، علشان ما تحتاجش منع ولا غيره. بعد ما تسويها كده يا باشا، الرول جنبيك اهو، هات الرول ده، الرول جنبيك اهو زي ده، هو ده النجيل الصناعي. كمان تمام؟ ده النجيل الصناعي بيتفرش وفي مسامير كده صغيره بتدق وخلاص، والموضوع خلص كده. تجيب القطعه صغيره، ده لو المساحه عندك صغيره، ولكن لو المساحه كبيره وفيها بلاط وفيها مش عارف فيها وحكايات، نصيحه مني ليك ما تسترخص وتعملها مع نفسك لانها هتبوظها. هات واحد صنايعي ويعملها، ده افضل ليك. ولكن لو الحته صغيره اعملها بنفسك، وانا قلت لك الطريقه وعلى الله التسهيل. واوعى تنسى المسامير، المسامير مهمه جدا. تمسك المسمار روح حاطه كده اهو اهو، وطبعا دي بنستخدمها علشان نشد بيها النجيله او الرول، ما يكونش فيه هواء في النص، لازم يتشد كويس. لو دي مش موجوده معاك تقدر تعمل حته خشبه صغيره وتحط فيها شويه كيس او سفنجه من ورا علشان ما تاثرش على رجلك، تمام؟ وتعمل شويه مسامير كده بس علشان تشد يعني، ولو عرفت تشدها بايدك ماشي مفيش مشكله، تمام؟ بعد ما تخلص الشد ده في رمله ناعمه اسمها فاني ساند، تمام؟ رمله ناعمه خالص كده بتروح جايبها وتحطها على النجيل من فوق وتنضفه علشان تعمل تجل فيها في النجيله وتحافظ عليه من العفن والكلام ده كله. تحياتي.